السلام عليكم. معكم أمين من قناة أمين التعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله وصلنا للفيديو رقم 40 من الموديول دو لا كونتابيليتي أناليتيك. الفيديو ديال اليوم غيكون هو آخر درس في هذا الموديول دو لا كونتابيليتي أناليتيك. يعني كنطلب منكم تخليو ليا في لي كومونتير شنو هما لي موديول اللي غادي نبريباريو مور هذا الموديول الأناليتيك. سي بون. دونك التعليق ديالكم غيهمني بزاف باش اش من موديول اللي عليه اكثر طلب هو اللي غادي نديرو ان شاء الله باذن الله مور هاد الموديول د لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. دونك نتوكلوا على الله ونشرحوا اخر درس عندنا في هذا الموديول هذا اللي العنوان ديالو كويفيسيون نون يونيفورم اللي كيتعلق ليا بالشابيتر ديال لا ميثود د لامبيوتاسيون راسيونيل. بطبيعه الحال بما انك وصلتي معايا لهذا الدرس هذا غتكون عارف وديجا شرحنا هاد لا ميثود د لامبيوتاسيون راسيونيل، شرحناها بالتفصيل الممل. سي بون. خدمنا عليها في الفيديو رقم 37 و 38 خدمناها بالتفصيل الممل وعرفنا شنو هو الفرق ما بينها وما بين لا ميثود دي كو كومبلي وما بينها وما بين لا ميثود دي كو فاريابل، وعلاش اصلا لي ديريجون ديال لونتربريز كيستعملوها باش يعرفوا ويتخذوا واحد القرارات من ناحيه واحد لو برودوي. سي بون. دونك نتوكلوا على الله نشوفوا شنو هو الكويفيسيون نون يونيفورم. تيقول لي شوف، اول حاجه باش تطبق هاد الكويفيسيون نون يونيفورم عندك خطوات، 5 د الخطوات خاصنا نحترموهم كيف ما شفنا في الدرس ديال الكويفيسيون يونيفورم. سي بون. دونك شنو هو الكويفيسيون؟ قلنا الكويفيسيون هو داك الكويفيسيون دامبوتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس، يعني لاكتيفيتي ريال كنقسموها على لاكتيفيتي نورمال تعطيني واحد الكويفيسيون. لي شارج فيكس نورمالمون اللي انا خلصتهم من جيبي كوم دي شارج ريال تيقول لي لا خاصك تضربهم في هاد الكويفيسيون باش كنحصلوا على دي شارج فيكس امبوتي. اوكي. دونك الناس اللي متبعيني هاد المرحله عارفين شنو تنقصد دابا. دونك نبداو على بركه الله. عندنا 5 د الخطوات. اول خطوه غنشدو داك لو مونطون د لي شارج انديريكت تيقول لي قسموا لي على لي شارج فاريابل اي لي شارج فيكس. سي بون. دونك غادي نلقاو واحد لو مونطون د لي شارج فاريابل وغنلقاو واحد لي مونطون ديال لي شارج فيكس ولكن ريال. سي بون. من هاد لو توتال هذا غدير ليهم لا ريبارتيسيون. لا ريبارتيسيون دي شارج فيكس عاوتاني لا ريبارتيسيون دي شارج فاريابل على كاع دوك لي سيكسيون اللي عندنا. غنديرو اكسرسيس ما يبقاش عندك مشكل نهائيا في هاد الكوفيسيون نون يونيفورم. سي بون. غير تنقرا عليك دابا الخطوات. هاد الخطوات اللي حنا كنشرحوهم غنابليكوهم في الاكسرسيس اليوم ان شاء الله. اوكي. موراها ملي درنا لا ريبارتيسيون ديال لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس كل وحده فيهم على دي سيكسيون على حسب كل واحد فيهم عنده كويفيسيون ديالو. لاحظتي معايا ماشي بحال كويفيسيون يونيفورم كويفيسيون موحد على كاع لي سيكسيون. اما هاد الكويفيسيون نون يونيفورم كل سيكسيون كتاخد كويفيسيون ديالها. سي بون. موراها كنحدو لو مونطون دي شارج فيكس امبوتي. دونك لو مونطون دي شارج فاريابل قلنا ما تنقيسوش، اما داك لو مونطون دي شارج فيكس اللي عندنا ريال غن امبوتيو. سي بون. غنديرو لامبوتاسيون راسيونيل، يعني تنقصدو بها غنضربوه في داك غير لي شارج فيكس ريال غنضربوه في الكويفيسيون ديالو اللي عاطينا على حسب كل سيكسيون ويعطيني لو مونطون دي شارج فيكس ريال. موراها كتجي لا ريبارتيسيون بريمير موراها لا ريبارتيسيون سكوندير. اوكي. عطيني خويا ليكسيرسيس باش نفهم هادشي كاع اللي كتقول لي من الصباح. شوف هاد ليكسيرسيس هذا هو اللي كنا خدمناه في الدرس اللي فات. اوكي. دونك عندي لو مونطون دي شارج انديريكت، غير هاد المره غنخدموه بدي كويفيسيون نون يونيفورم. عندي دو مونطون دي شارج انديريكت، عندي لي زوبيراسيون اللي كنا ديجا شرحناهم في الدرس اللي فات. لوبيراسيون ديال فورنيتور دو بيرو سي اون شارج 20%
كلها فاريابل وما فيها حتى شي مونطون فيكس. عندي لونتروتيان اي ريباراسيون 30% كلها فاريابل ماشي 30%، 30,000 درهم كلها فاريابل و10,000 درهم كلها فيكس. عندي لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل سو سون دي شارج انديريكت 80,000 درهم كلها فاريابل و60,000 درهم فيكس. سي بون. شوف تيقول لي هاد لي شارج انديريكت قسمهم ليا، خذ لي لي شارج فاريابل ديالهم اي لي شارج فيكس ديالهم ديال كل سيكسيون. سي بون. ما كنهضروش دابا على لي شارج فيكس امبوتي، كنهضرو على لي شارج فيكس ريال، العكس ديال الكوفيسيون يونيفورم. حتى كنحولو لي شارج فيكس ريال لي شارج فيكس امبوتي عاد كنبقاو نديرو لا ريبارتيسيون. لا، هنا في الكوفيسيون نون يونيفورم كنديرو لا ريبارتيسيون نيشان من لي شارج فاريابل اي لي شارج فيكس ريال. كيفاش؟ اول حاجه شوف معايا، sachant que le coefficient d'activité des sections ديال هادو كاملين عندهم coefficient d'imputation كل واحد فيهم. section l'entretien ها هي، يعني كاع لي شارج فيكس اللي غنلقاوهم، تنقول لي شارج فيكس ما تنقولش لي شارج فاريابل، كاع لي شارج فيكس اللي غنلقاوهم في هاد السيكسيون entretien غنضربوهم في لو كويفيسيون دامبيتاسيون ديالو اللي هو 1.1 باش نلقاو كاع لي شارج فيكس اللي هنا كاينين ديال لونتروتيان. ملي نوصلو لي شارج فيكس ديال لادمينستراسيون لو كويفيسيون ديالهم هو 0.8، يعني لي شارج فيكس ريال كنضربوهم في 0.8 باش كنلقاو لو مونطون شارج فيكس امبوتي. سي بون. وهي غادا لابروفيزيونمون لي شارج فيكس ديالها 0.9، لا برودكسيون ها هي، لي شارج فيكس ديالها امبوتي غنضربوه لي شارج فيكس ديالها ريال سمحوا لي غنضربوه في واحد باش كنلقاو لي شارج فيكس امبوتي. اي سيكسيون دو ديستريبيسيون لي شارج فيكس ريال ديالها غنضربوها في 1.2 باش كنلقاو شارج فيكس امبوتي. هادشي باش لقينا وسمينا كويفيسيون نون يونيفورم. كل سيكسيون واخده كويفيسيون ديالها، ماشي بحال الكويفيسيون اللي الدرس اللي فات اللي شفناه يونيفورم كنلقاو عندنا غير 1.1 باغ اكزومبل على كاع لي سيكسيون. هنا كل سيكسيون واخده الكويفيسيون ديالها، هادشي باش سميناه كويفيسيون نون يونيفورم غير موحد. سي بون. بريزونتي لي لو طابلو دو ريبارتيسيون des charges indirectes d'imputation rationnelle. C'est bon. Donc اول حاجه لا كوريكسيون هي على هذا الشكل، كيبان لك بزاف ديال الكتابه بزاف ديال الكالكول، مشكله هذه. كون اكيد شي هاد الطابلو هذا واخا تيبان لك كبير هو اسهل حاجه كاينه في لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. حاجه وحده كنطلب منك، شد ليا التليفون ديالك او بيان اذا كان عندك الخاطر خذ ورقه وستيلو وكتب لي هاد لي دوني، غتحتاجهم مزيان ملي غنبقاو نديرو لا كوريكسيون. سي بون. حيت ملي غنبقى نقول لك لا سوليسيون ديال هادي ها منين جبناها ها لا كوريكسيون ديالها غدوخ ليا. سي ميو تكون عندك ليكسيرسيس وانت كتخدم معايا اوتوماتيكمون لا سوليسيون. سي بون. اوكي سيدي. دونك عندنا لي شارج انديريكت ها هي، داكشي باش تنقولك غدوخ مي غنقول لك ها هي. سي بون. سكريني الله يجازيك بخير وبيان كتب. دونك لي شارج انديريكت ها هي. واخا سيدي لي زوبيراسيون اللي عندنا ها هما. عندنا لوبيراسيون الاولى فورنيتور دو بيرو entretien réparation rémunération de personnel. سي بون. على سبيل المثال لوبيراسيون الاولى فورنيتور دو بيرو لو مونطون ديالها قال لك كلها هي عباره على 20,000 درهم، ولكن راه كل هذيك 20,000 درهم راه كلها فاريابل ما فيها حتى شي مونطون فيكس. سي بون. دونك هاد 20,000 درهم اللي هي كلها فاريابل كتقول لي غير بارتير قسم لي لي شارج فاريابل اي لي شارج فيكس اونتر لي سيكسيون. بما انني عندي هنا ما عنديش كاع حتى شي حاجه فيكس، يعني غادي نقسم
هاد لو مونطون دو فاريابل على كاع لي سيكسيون. بمعنى اخر كل سيكسيون غادي نقسموها شارج فاريابل ديالها اي شارج فيكس ديالها. سي بون. 10% شنو تنقصدو بها؟ تنقصدو بها 10% من لو مونطون الفاريابل ديالها و 10% كناخدو من لو مونطون فيكس ديالها. يعني سيرفيس لونتروتيان غادي نقسموه على فاريابل اي فيكس. اوكي سيدي؟ اوكي سيدي. هاد 20,000 درهم ديالاش؟ ديال فورنيتور دو بيرو، فيها 20,000 درهم غير كلها فاريابل و زيرو فيكس. يعني 10% في هاد لونتروتيان ناخدوها من 20,000 درهم الفاريابل و 10% ديال لونتروتيان ناخدوها من الفيكس. سي بون، فهمتيها كيفاش دابا؟ دونك يعني شنو كنديرو؟ كنقسمو باغ اكزومبل هاد لونتروتيان قسمناه الفلوس اللي غنحطوها في الفاريابل والفلوس اللي غنحطوها في الفيكس. عاوتاني لادمينستراسيون فيها فاريابل وفيها فيكس. عاوتاني لا بروفيزيونمون فاريابل فيكس الى اخره. سي بون. دونك هو قال لي 10% كتاخد لونتروتيان من هاد لو مونطون ديال 20,000 درهم. سي بون. بحكم ان 20,000 درهم كلها فاريابل دونك غنخدمو غير على لي فاريابل هنايا. سي بون. دونك غادي نشدو 20%، سمحوا لي 10%. دونك غادي نشدو كالكولاتريس وغنديرو 20,000 درهم اللي عندنا وغنضربوها في 10% ديالها غتمشي للجهه ديال الفاريابل. علاش ما ضربناش في الفيكس؟ لانهم هما قالوا لنا بان الفيكس ما فيها حتى شي حاجه. 20,000 درهم كلها فاريابل. سي بون. دونك غادي نكتبو 2000 وغناخدو 10% من 20,000 درهم ونحطوها في جهه الفاريابل. الجهه ديال الفيكس ما عندنا حتى شي حاجه. عاوتاني الجهه د لادمينستراسيون بشحال فيها؟ قال لك 15% غناخدوها من 20,000 درهم. سي بون. كون لقينا شي مونطون بحال هكا في الفيكس حتى هو ناخدو منه 15%. مفاهمين؟ عاوتاني لا بروفيزيونمون 30% ناخدوها من 20,000 درهم، 40% ناخدوها من 20,000 درهم، 5% ناخدوها من 20,000 درهم. اوكي سيدي. دونك شنو قلنا؟ غيخرج لنا هاد لو مونطون 6000 8000 1000. سمحوا لي. دونك على سبيل المثال 8000 شنو كيفاش شرقيناها؟ دونك شدينا لا بروفيزيونمون بلاتي سمحوا لي. دونك 8000 لا برودكسيون دونك 40%. يعني غادي نشدو لو مونطون ديال 20,000 غنضربوه في 40%. سي بون. يخرج ليا 8000. غادي نشد 8000 وغادي نكتبها هنايا. اوكي سيدي. دونك لي شارج فيكس ما عندنا حتى شي مونطون ديالهم حنا. اوكي. لوبيراسيون رقم 2 شنو هي؟ اونتروتيان اي ريباراسيون. قال لك هاد المره هادي 30,000 درهم فاريابل و 10,000 درهم هي فيكس. يعني المجموع ديالهم هو 40,000 درهم. 30,000 درهم كتمشي للفاريابل و 10,000 درهم كتمشي للفيكس. غنشدو هاد لونتروتيان قال لك فيها 10%. يعني 10% ديالاش؟ 10% اول حاجه لونتروتيان قسموها على جوج، فاريابل ديالها اي فيكس ديالها. 10% غيمشي لو مونطون ديال الفاريابل غناخدوه من 30,000 درهم و 10% غيمشي لو مونطون الفيكس غناخدوه من 10,000 درهم. مفاهمين؟ مفاهمين. دونك ها هي لا سوليسيون. دونك شنو قلنا؟ دونك قلنا 10,000 درهم من 30,000 درهم. دونك ها هي لوبيراسيون الثانيه 30,000 درهم فاريابل شدينا لونتروتيان قسمناها الفاريابل اي فيكس. دونك 10% من 30,000 درهم هي 3000 درهم ولكن فاريابل، و 10% من 10,000 درهم اللي فيكس هي 1000 درهم. سي بون. هادشي كاع اللي قلنا غتطبقوا كاع هادشي اللي تنقولوا على سيكسيون. سي بون. 3000 عاوتاني نشوفوا هادي باش ما يبقاش عندنا مشكل. نشوفوا لا بروفيزيونمون. ها لا بروفيزيونمون فين هي؟ ها هي 40%. يعني 40% ناخدوها من 30% باش يعطينا الفاريابل و 40% ناخدوها من 10% باش يعطيني لو مونطون فيكس ريال. سي بون. كنلقى 6000 وتلقى 2000. اوكي سيدي. شوف لا ميثود سهله. المشكل فين عندك؟ هي في السرعه باش كتشد كالكولاتريس وتحسب هاد لي مونطون. الا غلطتي غير في مونطون مشى لك كلشي. فاهمين؟ لوبيراسيون الثالثه شنو هي؟ ريمينيراسيون دي بيرسونيل. 80,000 درهم كلها فاريابل، 60,000 درهم كلها فيكس.
غنقص نشدو باغ اكزومبل لونتروتيان نقص هو حتى هو الفاريابل ديالو والفيكس ديالو، ناخدو 20% من 80,000 درهم نحطوها في الفاريابل، و20% من 60,000 درهم نحطوها في الفيكس. سي بون. دونك شدينا 20%، ها هي كالكولاتريس عاوتاني. دونك 20، دونك عندنا لو مونطون 80,000 درهم، ضربوها في 20% باش كنلقاو لو مونطون 16,000 درهم نحطوه في الجهه الفاريابل، ونشدو لو مونطون ديال الفيكس اللي هو 60,000 درهم ونضربو فاش في 20%، غتخرج ليا 12,000 درهم نحطها في الجهه ديال الفيكس. هادشي اللي قلنا غنطبقوه على كاع لي سيكسيون اللي هنا. سي بون. ما بغيتش نبدا نطول في الشرح باش ما يجيش الفيديو طويل، هادشي علاش. اوكي سيدي. المرحله اللي موراها قال لك دير ليا لا غيب لا انت، قال لك ديتيرميني لو مونطون دي شارج فيكس امبوتي. قبل منها كاينه لا ريبارتيسيون بريمير. شوف معايا توتال د لا ريبارتيسيون بريمير يعني كنشد لي مونطون كاع ديال الخانات اللي عندي. 20,000 درهم زيد عليها 30,000 درهم زائد 80,000 درهم، غنلقى لو مونطون توتال ديال لي شارج فاريابل ديال كاع لي زوبيراسيون اللي عندي هو 130,000 درهم. اما المصاريف اللي هي كانت ثابته فيكس توتال ديالها هو 70,000 درهم. شدينا 10,000 زائد 60,000 تعطيني 70,000. نفس القضيه بالنسبه لي سيكسيون كاملين. سي بون. على سبيل المثال هاد لو مونطون 21,000 كيفاش شرقيناه؟ 2000 زائد 3000 زائد 16,000 تعطيني 21,000. سي بون. ما عجبتنيش هادي نفيريفي بهادي لا برودكسيون. هاد 8,000 زيدو عليها 6,000 زائد 16,000 تعطيني 30,000 درهم. سي بون. ها هي سيدي باش نحيدو الشك. دونك عندي 8,000 زائد 6,000، ما بغيتش الفيديو طوال هادشي علاش كندير هاد القضيه هادي، زائد 16,000 تعطيني 30,000. سي بون. نحيدو الشك عاوتاني. هاد لو مونطون عندنا هنا كاين شي حاجه فيكس ما عندناش، دونك 2000 زائد 18,000 تعطيني 20,000، يعني توتال لا ريبارتيسيون بريمير. هادي لا ريبارتيسيون غير البريمير. سي بون. سي بون. عاد كيجي واحد لا لين كنحطو فيها الكويفيسيون دامبوتاسيون راسيونيل. هاد لي دوني هادو منين كنجيبوهم؟ هما اللي عطاو لنا في لي زيكسيرسيس. قال لك شوف اولاد الناس، قال لك لي شارج فيكس ديالك اللي نورمالمون خاص، ما قلت شارج فاريابل، قلت شارج فيكس. لي شارج فيكس غيال ديالك اللي نورمالمون غتضربو في هاد لو كويفيسيون بالنسبه للسيكسيون اونتروتيان هو 1.1. عاوتاني لي شارج فيكس غيال ديالك اللي نورمالمون غنضربوهم في هاد الكويفيسيون بالنسبه لادمينستراسيون هو هذا. عاوتاني بالنسبه ديستريبيسيون هو 1.2. يعني لي كويفيسيون نون يونيفورم. كنحطو هاد لي دوني في لو طابلو. فين غنحطوهم؟ واش الجهه د الفاريابل؟ لا. علاش كنستعملو الكويفيسيون؟ باش نامبوتيو لي شارج فيكس، باش هاد لي شارج فيكس غيال هما اللي غيتامبوتاو غاسيونالمون، هما اللي غيتموديفياو غيتكوريجاو باش نعتمدو عليهم في الكالكول. سي بون. سي بون. دونك غادي نشدو 1.1 قال لي في الجهه د لونتروتيان. فين هي لونتروتيان؟ غنجي نكتب 1.1 كوم كويفيسيون امبوتاسيون في الكولون ديال لي شارج فيكس، حيت اللي همنا هو نموديفيو لي شارج فيكس. اما لو مونطون دي شارج فاريابل ماشي مشكل فيه. اوكي سيدي. اوكي. دونك كنكتب 1.1 في لونتروتيان، 0.8 في لادمينستراسيون، 0.9 لا بروفيزيونمون، واحد اللي عاطينا في لا برودكسيون، 1.2 في لا ديستريبيسيون. هادشي كاع جبناه من المعلومات. سي بون. سي بون. دابا غتبدا لامبوتاسيون، دابا غنبداو لا موديفيكاسيون، دابا غنبداو لا كوريكسيون. ديالاش؟ ديال داك لو مونطون لي شارج فيكس ريال نردوه شارج فيكس راسيونيل امبوتي. سي بون. دونك 13,000 غنضربوها في 1.1 باش كنلقى لو مونطون ديال لي شارج فيكس امبوتي. سي بون. عاوتاني لو مونطون ديال 7,000 غنضربوه في 0.8 باش نلقاو 5,600. عاوتاني لو مونطون 16,000 0.9 نلقاو 14,400 الى اخره. سي بون. ديما ركز ليا على لي مونطون لي شارج فيكس.
نضربو في الكويفيسيون يعطيني لو مونطون ديال اش؟ ديال لي شارج فيكس امبوتي. ودابا تيقول لي عاد عطيني توتال de la répartition primaire ولكن après l'imputation rationnelle ديال لي شارج فيكس. فاهمين؟ هادي توتال de la répartition primaire ديال لي شارج فيكس ريال مع لي شارج فاريابل، ولكن هنا توتال de répartition primaire حتى هي ولكن après l'imputation rationnelle. حتى درنا لا موديفيكاسيون ديال لي شارج فيكس حولناهم لي شارج فيكس غي امبوتي. سي بون. دونك هاد لو مونطون كيفاش كنلقاه؟ اول حاجه شوف معايا كنشد لو مونطون ديال لي شارج فاريابل اللي كنا ما عندناش مشكل فيه، كنزيد عليه 14300 ديال لي شارج فيكس امبوتي، ما كنزيدش عليهم لي شارج فيكس ريال. درنا ليهم لا كوريكسيون ديالهم لا موديفيكاسيون ورديناهم 14300، يعني 21000 زيد عليها 14300 كتعطيني 35300 هي لي مونطون ديال التكلفة الحقيقية، لو كو دو روفيان، التكلفة الحقيقية اللي داخلة فيهم لي شارج فاريابل وداخلين فيهم لي شارج فيكس امبوتي. سي بون. دونك 35300 بالنسبة لونتروتيان. هادي كيفاش حسبناها؟ كنشدو سمحوا لي هادشي باش كنطول متقلقوش مني كالكوليت حصلات ولا معرفت شنو هادي. واخا سيدي سمحوا لي كالكوليت حصلات لينا عاد حل لينا هاد المشكل هذا. دونك كنشدو 14000 هادي سمحوا لي 14000 لي شارج فاريابل ونزيد عليهم لي شارج فيكس ولكن امبوتي باش كنلقى التكلفة زائد 5600 تعطيني 19600. سي بون. عاوتاني الفيديو كيطوال هادشي باش كتقلقوا مني. 34000 زيد عليها 14400 سمحوا لي شي باش نقول لك كالكوليتريس هي اهم حاجه ما تغلطش فيها، تعطيني 48800 ونفس الطريقه. سي بون. 30000 زيد على 14000 تعطيني 44000، 31000 زيدو على 24000 تعطيني 55000. مفاهمين؟ كيف ما تعودنا هاد لو مونطون هذا كنحطوه هنايا اوكي، كناخدو منه لا ريبارتيسيون كنقسموه على لا سيكسيون. سي بون. دونك 35300 فيها 25% لادمينستراسيون، فيها 25% لا بروفيزيونمون، 25% لا برودكسيون، 25% لا ديستريبيسيون. يعني هاد لو مونطون اللي لقيناه كنديرو ليه لا ريبارتيسيون كنعاودو نوزعوه. سي بون. دونك 35300 نضربوها في 25% تخرج ليا 8825. اوكي 8825. بما انهم نفس البورسونتاج دونك اوتوماتيكمون نفس الريزولتا. سي بون. سيكسيون دادمينستراسيون 19600 زيد عليها 8825 تيخرج ليا هاد لو مونطون هذا. سي بون. كنحطو بالناقص. اوكي انا نشرح لكم علاش كنحطوه بالناقص. هاد لو مونطون هذا غنديرو ليه لا ريبارتيسيون، كنمشيو لو طابلو عقل معايا 28000 قلنا ياك 425 واخا نديرو ليه لا ريبارتيسيون كنلقاو بان 40% منه كتاخدها لا بروفيزيونمون، 30% منه كتاخدها لا برودكسيون، 30% كتاخدها ديستريبيسيون. سي بون. دونك غادي نضربوها هاد لو مونطون في 40% غنلقاو 11300 كتاخدها لا بروفيزيونمون. سي بون. شوفوا لا كوريكسيون 11370. اوكي نفس الطريقه هاد لو مونطون 28450 غنضربوه في 30% يعطيني هاد لو مونطون ونضربوه في 30% يعطيني هاد لو مونطون. هاد 30% ها منين جبناهم. سي بون. اوكي سيدي هنا غادي توصل لاهم مرحله. شنو هي اهم مرحله؟ اول حاجه خاصك تاكد بان هاد لي مونطون تيخرجوك زيرو.
بمعنى إلا شديت 35,000 ونقصت منها، شتي علاش درنا ناقص، ونقصت منها total de répartition après l'imputation rationnelle اللي هو 35,300 تعطيني زيرو، دونك عندي صحيحة. اوكي، هنا غتجي مهمة واحد المرحلة باش نعرف بأن عندي هنا زيرو. اوتوماتيكمون كنشد 28,425 نقص منها 8,825 ونقص منها 19,600 غادي نلقى زيرو. اوكي سيدي، كتجي مرحلة مهمة عليهم كاملين. شنو هي؟ هي نحسبو التوتال د ريبارتيسيون سكوندير. أول حاجة كنحسبو التوتال، يعني شنو كنديرو؟ 48,400 باش يمشي معكم بهاد الطريقة هادي، 48,400 نزيدو عليها 8,825 نزيدو عليها 11,370 كنلقى 68,595. سي بون. عاوتاني 44,000 زيد عليها 8,825 زيد عليها 8,527.5 غنلقى 61,352.5. عاوتاني 55,000 زيد عليها 8,825 زائد راه هكا باش الانسان تيغلط قوة الحسابات. الا غلطتي في الكالكولاتريس واخا انت فاهم لا ميثود ما غتاخدش نقطة مزيان. يعني بلا ما تضيع راسك حاول تركز الله يجازيك بخير. 8,527.5 تخرج ليا 72,352.5. سي بون. نحسبو التوتال ديال هادو كاملين، ها هما هادو كاملين شحال يخرج ليا؟ نزيد عليه 61,352.5 133,705 زيد عليها 68,595. دابا ديال لا فيريفيكاسيون ديالك باش تعرف راسك راك جبتي لو طابلو صحيح. خرجت ليا 202,300. حاول تعقل معايا 202,300 واخا سيدي. مع من نقارنوها؟ وشوف معايا باش تعرف انت لو طابلو واش عندك صحيح ولا لا. اول حاجه اسمحوا لي، هاد 35,300 زيد عليها 19,600 صافي، واخا اجي نتي هنايا زيد عليها 48,400 زيد عليها 44,000 زيد عليها 55,000 صافي، ريزولتا 202,300. هنا باش تعرف راسك راه ليكسيرسيس راه عندك صحيح. اوكي سيدي، دونك كان معكم امين، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.